رئيس اللجنة الأمنية العليا للانتخابات الفريق الركن عبد الأمير الشمري قال في مؤتمر صحفي إن القوات المسلحة دخلت في حالة الإنذار ولن تسمح لأحد بالتأثير في الناخبين، لافتاً إلى إمكانية فرض حظر شامل على التجوال يوم الاقتراع في حال توجب ذلك. السيد القائد العام للقوات المسلحة المحترم راح يكون متواجد معنا في اللجنة الأمنية العليا للانتخابات، وراح يشرف بنفسه على كل الإجراءات الأمنية وكذلك متابعة كل التفاصيل المتعلقة بالخطة الأمنية. طبعا القوات الأمنية في وزارتي الدفاع والداخلية وجهاز مكافحة الإرهاب والأجهزة الأمنية والوكالات الاستخبارية دخلت فعليا بالإنذار جيم اعتبارا من هذا اليوم، وراح تستمر إلى ما بعد الانتخابات. تخويل اللجنة الأمنية العليا للانتخابات فرض حظر التجوال الشامل في بغداد والمحافظات عند الضرورة وفي الحالات الطارئة.